وانا اللي كنت فاكرهم طماعين واغبياء. هما طلعوا طماعين بس مش اغبياء، عرفوا يضحكوا علينا. انا مش فاهمه ازاي ده حصل. احنا لو فضلنا قاعدين كده هنرجع نتحبس تاني. احنا لازم نتحرك بسرعه. ده في واحد من اللي بنواجههم بقوا اهل البلد عنده بينادوه بالشيخ. هما بيتحركوا اسرع مننا. ايوه، اللي اسمه عبده ده، الواد ده لازم نخلص منه بسرعه. ده لو استنينا عليه اكتر من كده هو اللي هيحبسنا. هو انت ايه اللي خلاك ما تقضيش عليه؟ لولاه. هي مين؟ كريستال. ايه ده ايه اللي فكرها بينا دي؟ جنية ملعونة، لولاها كان زماني قاضي عليه. احنا لازم نتحرك اسرع من كده. المفتاح طلع مزيف، يبقى نبعد الصندوق ده عنهم عشان لو وصلوا له احنا هننتهي.